السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. أذكر بعض الآيات القرآنية التي فيها شفاء وفيها سر إلهي، يمكن لأي منا أن يحفظها أو يكتبها ويقرأها عند الحاجة حسب نوع المرض الذي يعاني منه الإنسان. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. مثلا هناك بعض الناس يعانون من أمراض صدرية أو يعانون من حالة من الاكتئاب والهم والغم، وهذا هو المرض السائد كثيرا في المجتمع. ناس عندهم اكتئاب وعندهم هموم وغموم وضيق في الصدر. كيف نعالجهم بالقرآن الكريم؟ هناك صور في كتاب الله تعالى عندها أسرار، من بينها أن المريض طريقة الاستعمال أنه يجيب واحد الإناء ديال الماء، إما أن يكون ماء عادي والأفضل أن يكون ماء زمزم. إذا كان ماء زمزم كان خير كبير، ويضيف عليه بعض المواد من بينها الزعفران الحر وماء الورد، ماء الورد والزعفران الحر والحبة السوداء وشيء من المسك، كل هذا فيه خير. ويقرأ هذه الآيات. إذا عندك اكتئاب تقرأ الفاتحة 7 مرات. سورة الفاتحة تسمى الشافية والعافية والكافية. وتقرأ سورة الانشراح بعد الفاتحة: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، كلها خير وكلها بركة. ثم سورة الانشراح أو الشرح: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سورة الشرح أقرأها وأكررها 7 مرات. ثم بعد ذلك أقرأ قول الله تعالى من سورة طه، وسورة طه تسمى سورة السعادة، ترفع الشقاء. وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. خصوصا نقرأ قول الله تعالى: قال رب اشرح لي صدري، قال رب اشرح لي صدري، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فهذه كلها تساعد على إزالة الاكتئاب والهم والغم لما تقرأها في إناء من الماء. لو كان ماء زمزم كان أفضل، وإلا أي ماء عادي. نضيف إليه الحبة السوداء والزعفران الحر وشيء من المسك وشيء من ورق السدر. ثم بعد ذلك هذه الصورة أيضا لمن عنده مشكل في النطق، أو عنده التمتمة، أو عنده صعوبة كبيرة في الكلام، أو يخشى أن يتكلم أمام الناس. إذا تكلم أمام الناس وخاطبهم يشعر بتلعثم وبخوف وبعدم جرأة. يقرأ هذه الآية: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ومن كان عنده مرض القلب اللي معروف عند الناس كتير، مرض القلب أيضا هناك صور خاصة بمرض القلب. فكنستعمل دائما إناء ديال الماء فيه هذه المواد الطيبة: الزعفران الحر والمسك وورق السدر والحبة السوداء وشيء من الماء الورد. نقرأ الفاتحة دوما. الفاتحة تقرأ، الفاتحة هي السر وهي المفتاح، وفيها إياك نعبد وإياك نستعين، الاستعانة بالله تعالى. وجميل أن نقرأ الفاتحة 7 مرات، تسمى بالسبع المثاني والقرآن العظيم. السبع المثاني فيها 7 آيات. نقرأ الفاتحة 7 مرات، ثم نقرأ سورة ياسين. لماذا ياسين؟ لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء قلب، وقلب القرآن ياسين. فأضع يدي اليمنى على قلبي وأقرأ سورة ياسين والقرآن الحكيم، فأقرأها بإذن الله تعالى، فيها شفاء
وفيها نور يقذفه الله في قلب المؤمن. ثم بعد ذلك نكتر من قول الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نكررها خصوصا من عنده الفزع، عنده اللونغواس. كاين بعض الناس حتى هو المتدين، قد تجد الرجل متدين باللحية والدينار والجلباب، وامرأة بالحجاب وبالنقاب، وعنده هذا المرض، مرض الخوف الشديد. أما اللي هو غير متدين فحدث ولا حرج، كتلقى أناس وعندهم واحد القيمة وعندهم واحد المقام في المجتمع، وكتلقى دائما عنده الصاك ديالو وعنده واحد المجموعة ديال الأدوية اللي هي كتعالج هذا المرض، مرض الخوف الشديد. كيشعر في قلبه بفزع، كيشعر بهلع، مريض ربما وقع له صدمة نفسية، ربما سرق منه المال، تعرض للنصب والاحتيال، شيء من هذا القبيل، فيشعر بهذا المرض. فعلاجه أنك تضع يدك اليمنى على قلبك وتكرر: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب كثيرا، وتقرأ سورة ياسين والفاتحة. كذلك من كان ربما عنده مرض عيون، وعنده دائما أضواء وخيالات تظهر له في عينيه، ربنا عز وجل وضع آيات في القرآن الكريم فيها السر، وذلك بأن نقرأ هذه الآيات بأن نضع الإبهام من الأصبع ونضعه عند العيون، السبابة والإبهام نضعها على العينين، ونقرأ قول الله تعالى: فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، تؤدي إلى تقوية النظر. ثم نجمع يدينا ونصلي على النبي الكريم، كلما قرأنا هذه الآية نصلي على النبي، نقول هكذا: فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ونصلي على النبي. الأفضل أن نقوم بها مرات كثيرة، على الأقل 7 مرات، وإن زدنا كان أفضل. ربنا عز وجل يعطيك أسرار في العيون. كذلك هناك بعض الناس عندهم مشكل الصمم، وعندهم أذى في الأذن، لا يسمع كثيرا، فهو أيضا هكذا يفعل، يضع اليد اليمنى على الأذن الصماء ويقرأ قول الله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. فهذه الآية من سورة الحشر فيها سر إلهي. القرآن الكريم عظيم، لو قرأناه على جبل وهو جبل أصم من صخر صلد فإن الجبل يسمع كلام الله، فربنا عز وجل يشافي بها الصمم. كذلك من كان يعاني من حمى شديدة، عنده سخانة قوية، أيضا نصنع ماء ونقرأ فيه كلام الله تعالى. نقرأ من سورة الأنبياء قول الله سبحانه: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. كتقرأها وتعودها، فإن الحمى تزول لما تشرب من ذلك الماء، تزول كما زلت على سيدنا إبراهيم الخليل لما رموه في حفرة النار ورموه بالمنجنيق وأراد به النمرود الإذاية، فأنزل الله هذه الآية وحفظه الله من الحرق ومن النار ومن الحرارة كلها، فهي شفاء للحمى. قد يكون الإنسان عنده رعاف والدم يسيل منه الرعاف دائما وأبدا. بعض الرجال أو النساء يقول ربما عنده مرض من نوع آخر،
طريقة سهلة للعلاج أنك تمسكه من جبهته هذا المريض وتقرأ قول الله تعالى: وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر، وغيض الماء وقضي الأمر. تقرأها مرارا حتى يتوقف الرعاف بأمر الله الخالق سبحانه وتعالى الذي خلق الجسد ووضع فيه هذه القوة، هو الذي خلق القرآن الكريم وجعل فيه أسرار. قد يكون الإنسان عنده أمراض جلدية، عنده البرص، عنده الحكة، فتقرأ آيات خاصة بمثل هذا. وفي القرآن الكريم يتحدث ربنا عز وجل عن العزير الذي كان من أنبياء بني إسرائيل، فأماته الله 100 عام حتى صار تراب، ثم عاد من جديد لحما وعظما وجلدا، حتى جلده صار سليما ولم تؤثر فيه السنوات 100. فالذي عنده أمراض جلدية يصنع رقية بهكذا عن طريق القرآن الكريم، يضع إناء ديال الماء فيه ماء زمزم أو ماء عادي زائد شيء من حبة السوداء والزعفران الحر وورق السدر وشيء من المسك، ويقرأ قول الله تعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبث قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. فهي صالحة للأمراض الجلدية بإذن الله الواحد الأحد. كذلك الإنسان إذا كان ربما أطفال صغار عندهم فزع ولا يكادون ينامون، الطفل يبكي بالليل صراخ وعويل ولا ينام، فتقرأ على الطفل الصغير حتى الكبير تقرأ عليه هذه الآيات: فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. أهل الكهف ضرب الله على آذانهم فناموا نوما عميقا حتى بقوا 300 سنين وازدادوا 9. فالذي شق عليه النوم تقرأ عليه هذه الآيات فيأتيه نوم عميق كالذي وقع لأهل الكهف. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. كذلك الذي يشعر بأنه محسود أو عنده وسوسة أو أنه معين فإنه يقرأ دائما الفاتحة وآية الكرسي وسورة غافر والإخلاص والمعوذتين، ثم يقرأ قول الله تعالى من سورة الحديد: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الذي عنده وسوسة وعنده حسد وأمراض باطنية، أمراض غير ظاهرة بالعين، فتقول أسماء الله الحسنى المتعلقة بالظاهر والباطن والأول والآخر جل علاه. وكذلك ربما تقول هناك امرأة تريد أن تضع وتعسرت عليها الولادة وتحتاج ربما إلى مسكنات وإلى أدوية كثيرة، فيمكن أن نستأنس بقول الله تعالى مما يسهل الولادة بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. هذا في مطلع سورة الانشقاق، فإن ربنا عز وجل يسهل الولادة. وهكذا القرآن الكريم كله خير،
فيه آيات كثيرة جدا لأمراض مختلفة ومتنوعة، فنسأل الله الواحد الأحد أن يشافي منا كل مريض وكل سقيم وكل عليل. اللهم يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم، إنا عبادك تمسكنا بحبل ألطافك وتشبتنا بذيل إفضالك، نسألك اللهم يا رب العالمين أن تشافينا أجمعين وتحفظنا عن كل سقم وبلاء. يا رحمن يا رحيم، نشهد أنك أنت المالك الأسماء والحاكم على من تشاء، لا إله إلا أنت القادر المقتدر العليم الحكيم. اللهم رب الناس أذهب الباس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي ألما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، نعوذ بالله مما نخاف ونحذر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، نعوذ بالله مما نخاف ونحذر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، نعوذ بالله مما نخاف ونحذر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.